السياحة، يعني مهضوم والله. ليكم مين معي اليوم؟ The one and only شارل. لوين رايح؟ هلا بعد شوي بدك تشرح لنا عن هولي لانه it seems هيدا السور اللي كان يحمي مدينة القسطنطينية. هون بدريك تشوف الديفيليه تبع الاسوار كله. اها عم بكفوا ليوصلوا على شيء اسمه الكورندور. قديش طوله السور كله بليز موا؟ ما عندي الرقم، ما عندك بس الرقم. بالنسبة للفترة اللي تعمر فيها هو من أكبر المنظومات الدفاعية اللي تعود لها الفترة. يعني تعمر هيدا ببداية القرن الخامس. بداية القرن الخامس. اوكي. وقت كانت المدينة عاصمة الإمبراطورية الرومانية الشرقية اللي بنقلها بيزنطية. ولا الهدف هيدي فترة فيها تحركات كتير قبائل وقبائل التاريخ التقليدي بسميهم برابرة. فبدأ يحمي المدينة من هالبرابرة وهي العاصمة الأساسية. الطريقة الوحيدة هي ابن أسوار. صح. كون الجيوش بوقتها هي يا مشاة يا أساطيل بحرية، فكيف تحمي مدينتك؟ تعمر جدار حواليها. بما انه هي الامبراطوريه It was the common way of الطريقه المشتركه. صحيح الشائعة. الفريد من نوعه انه هالمنظومه الدفاعيه هي فعليا 3 اسوار. خندق وسور صغير، السور الثاني والسور الثالث، يعني تو ماكسمايز الدفاع طبعا. اوكي. وهيدا الشيء اللي نوعا ما خلى المدينه ما تسقط الا مرتين خلال 1000 سنة عم نحكي. 1204 الحملة الصليبية الرابعة و1453 الفتح العثماني. واو. يعني قديش كانت ريزيلينت؟ مش قصة ريزيلينت، هي قوة منظومة دفاعية. هلا في بعد رمزي انه هالاسوار هي اللي سمحوا لبقايا الحضارة القديمة اليونانية الرومانية تبقى بفترة بكثير اماكن من اوروبا بشكل خاص نسيوها. يعني حافظت على الشيء اللي بنقول له الارث الكلاسيكي، ان كان كفن، كعلم، كفلسفه، كهندسه، كديزاين. واو. كله بقي هون بسبب هالاسوار. طب ليش 3؟ إلها رمز، إلها رمزية معينة 3 او بس تو ماكسمايز مثل ما قلت؟ منظومة دفاع ما في رمز. منظومة دفاع ما في رمز. يعني اقل شيء بتفكر شيء صحيح تحط رمزية في ضرورة دفاع عن المدينة. 3 هي عم بكل بساطة عم بتضرب ضرب 3 قدرت انك تبعد اي هجوم على الأسوار. صحيح، انهم يقدروا يقتحموا المدينة. عم بتبعدهم اول شيء على السور الاساسي بمساحة فاضية، سور ثاني، مساحة فاضية، سور ثالث وخندق. واو. طب هيدا الخندق كان فيه مي؟ نعم. كان فيه مي قاطعة. بس كان في مي، كان في كانوا يحطوا تماسيح مثل لا نو. آلية وقت يصير في هجوم يعبوا مي دغري. اوكي ولا. واو. الهدف قد ما فيهم يبعدوا السور الاساسي عن رينج الكاتابول والاسهم. بتصير كثير صعبة اي حدا تعرف انت وعم تحكي هلا I'm هيك فيجواليزنج، عم جرب اتخيل كيف كان هون من ما تقول 1000 سنة، قول 200 سنة 300 سنة. ايه بقيوا ريليفنت لحديت مسار المدفع هو الاساس. والشيء اللي خلى العثمانية ياخذوا المدينة انه استخدموا تكنولوجيا المدفع. فقدام المدفع الاسوار كانوا صعب. صحيح. هيدا جزء تاني عم نشوفه من السور اللي انبنى. هيدا السور انبنى مثل ما قال شارل بالقرن الخامس الميلادي تحت حكم قسطنطين اكيد. Gates for modern day transportation, not so modern. صح.
منيح إننا طرناهم يعني. هول البيوت العثمانية الروتابي. سي با تري أنسيان. يعني عم نحكي early 20th. Certains sont du 19e, certains sont du début du 20e. Well, I can't find the brownies. شارل شو عم نشوف هون؟ هيدي ستدون الإيدي على أول شيء بتعرف السكاي لاين تبع المدن. مرحبا. اسطنبول بالقرن التاسع عشر. اها. البيوت تبعها والشيء اللي بيميز البيوت هي الجومبا اللي هي هذا البلكون Extension. اللي في شيء شبيه له بلبنان بس بالقصورة وهو الكشك مثلا ببيت الدين. كشك. مش كشك. لا كشك صحتين كشك للعنة. Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. هوبا مسكر من هون. باتريك هدول اسمهم كونك. ليكل. هدول ذا مانشن. وفي كثير امور بتشبه البيت البيروتي. يعني هن في البهو الوسطي لو سنترال اللي بيتسمى بالعثماني صوفا. نحن صرنا نسمي صوفا بس هي صوفا مش الصوفا. صح. والثلاث فتحات على الواجهه زي ويندو ستريب اللي احنا عملناهم ارت. هلا اللي ما عمرنا بالخشب، الخشب عندنا غالي ومنه متوفر عندنا ببيروت الحجر الرملي والجبل الحجر الكلسي، وجبنا الارمين من تسالونيكي من مرسيليا. بيقولوا فخر الدين جاب الارمين، ما خصوا بالارمين. فخر الدين كان القصر تبعه بدار القمر كله ارميد. صح صح. مش ارميد، هيدي اتس ميث. اوكي اتس نايس ميث. اتس ا نايس ميث. نايس ستوريز. ارميد بعد ل 1860. Ya İçeride var, magazinde var.